يا عم عثمان انا مش هتقل عليك في اي حاجه، واول ان شاء الله اما تثبت في الشغل اللي انا فيه هبعت طوالي اخد سلم ونبقى نفرش الشقه اللي بنيها لابويا واحده واحده كده. ما عمك الشيخ عثمان عارف كل اللي انت بتقوله ده. احنا النهارده جايين نقرا فاتحه ونفرح بيك يا حبيب قلبي. يا ابو وائل بجيتكم كلها فرح ربنا. بس استجدع مع نسايبك بقى يا عم وائل ولا ايه؟ رقبت يا سليمان. بس تقصد ايه؟ يعني عقد عمل لاخوك كده ولا حاجه، انت فاهم بقى. يا جدع خبيتني، قلت تطمن عليا ولا حاجه. العروسه جت اهي. تعالي يا حبيبتي تعالي. ايه انت جاي ليه؟ منك لله جاي ليه؟ ايه يا بنت؟ انت جاي تتهجم علينا في ضمه؟ في ايه؟ من الناس دول يا عثمان يا شيح؟ في ايه يا في ايه؟ بقى جايبين عريس الغفله ده وعايزين تخطبوا لسلمى وانا متكلم عليها؟ يا عيلة واطية ما تعرفش الاصول. نتكلم عليها؟ بتكلم عليها مع مين يا ابني؟ بكلمها هي والبلد كلها عارفه انها هتجوزها، واذا كان بقى الناس دول من بلد غير بلدنا يبقى كان واجب عليكم تعرفوهم، مش تسيبوهم لحد ما يجوا يقروا فتحة واحدة مخطوبة. مخطوبة؟ هو في ايه يا عم؟ ايه؟ ومين الواد ده اصلا؟ استنى انت. يعني ايه بيكلمك؟ احنا نقطي في قضاء. استنى بس انت يا سامر. منك لله يا سامر، منك لله انت وكل عيلتك. بالاذن احنا يا حاج عثمان. هنشوف ايه بس؟ يلا يا ابني يلا ربنا يسترها. في ايه يا ابني؟ ليه كده؟ ليه؟ بتكلم عليها مع مين؟ انت جيت خطبتها مني؟ هو اللي راد واحدة، مش يجيب ابوه واخوه ويجي يكلمني. انت مالكش دعوة بابويا واخويا. انا واقف قدامك اهو بقولها لك في وشك. عريس تاني عدت بالبيت ده هولع لك فيه وفيها. استنى استنى يا سليمان انت استنى. بقول لك ايه يا ابني؟ عايزها هات ابوك واخوك وتعالوا اطلبوها مني. وانا هسألها يا اما نوافق يا اما لو هي بقى ما فيهاش او تانية. وانا محدش يشرط عليا. استر على بنتكم. بدل ما خليها لا تنفعني ولا تنفع غيري. لوي سلام. لوي انت بتقول ايه؟ بتقول ايه يا ابني انت؟ في يا عم انت وهو؟ ما كل واحد يخليه في حاله. ايه يا بلد؟ خطبتي وبهدبها. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. يا فجرة لا فضحتنا يا فجرة. كتب والله العظيم، كتب والله العظيم ما عملت حاجة. يا فجرة بس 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 والله ما حصل، والله العظيم ما عملت حاجة، والله ما حصل. بس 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 والله العظيم ما عملت حاجة. انتوا اللي فضحتوني. والله العظيم ما عملت حاجة. انتوا اللي فضحتوني منكم لله. والله ما عملت حاجة. والله العظيم ما عملت حاجة. والله ما عملت حاجة. فجرة.